خوتي، السلام عليكم. نسلم عليكم جميعا، ان شاء الله تكونوا بخير على خير. رانا في دوفر. دوفر هذه منطقة في بريطانيا، منها الناس يروحوا للبوابر لفرنسا. اليوم راني مع حميد خويا، حميد ليدو، معروف ليدو. عندي بزاف ما تلاقيناش، وكتب المكتوب تلاقينا مع خويا حميد. السلام عليكم. وعليكم السلام. واش راك يا خو؟ راكي هذوك قهوتك وكابتك ولايتك. كابتك ولايتك. ça va شويه؟ والله الحمد لله، شاكم. واش قلنا حميد؟ يا خويا، رانا في دوفر، جينا من الويلز رحنا لندن، خطفنا صالح ورانا حاطين الباري. بصح الجو كان سخانه في لندن، ولات الشتا هنايا. العجوزة قاعدة غادي تضحك معايا، سمع الله، مرتي غادي تطلقني، واش بيك انت ولا المراة؟ راك مزوج يا خويا عبد الله يبارك. ما تتعسى بالك خمزيه عجوزه. خلينا منهم، خلي اللي موريك غير يعيك، خليه خلاص. شي يشوفوك الله تهضر باللغة اللي ماشي لغتها. يخزروا stranger. كيما حنايا تما في الوالز كيسمعوا واحد المراة مع ولادها تهضر معاهم بالوالشيه. شغل stranger. خاص في plaisir هكذا، هما شغل يندهشوا. انا هنا في دوفر قلنا. انا رايحين لفرنسا. رايحين لفرنسا، رايحين لباري exactement. بالكروسه. رايحين ان شاء الله. باهي يفهموا الناس، باهي يسمى بلي راح نصوبوا. دوفر رايحين بالكروسه ان شاء الله لباري. باري كاين شي فاميليا نشوفوهم هنا، نشوفوهم يشوفونا. donc هذا هي، ça fait un bon moment نتلاقاش مع صالح هنا في هنا، هذه c'est l'occasion نتلاقاو ونشوفوا فيها الحوايج. يا خويا توحشتك خويا حميد، والحمد لله كي لقيناك. توحشك الخير خويا صالح، busy بزاف، مشغول على بالك، ما الانسان ملي يتزوج صاي خلاص صالح، فهمني. اسمع، ما تخزرش، ما تخزر في الغاشي، باش تكون تخزر في الغاشي انا نخزر في الغاشي، كي نخزر انا في الغاشي المراة تشوفني تقول لك تخزر في الغاشي، راح تعاود الزواج بتباصيني دوك. صالح. لا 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 لا، هاي الثقة. الناس نشوفهم يخزروا فينا، بصح تهضر انت، انا يخزر انا تهضر انت. انا نخزر علاش؟ الباب، انا قدام الباب، ادنا شوية، ادنا شوية. انا نخزر. ادنا خويا عابد، ادنا ادنا، انا نخزر، انا نخزر. انا نقول شو يخزر. بعض المرات كي تسمعني تشوفني تقول لك هذا هو يخزر. لا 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 لا، ان شاء الله يلا غالب l'avocat الجزيريه، هذه الجزيريه. قالت لي نذبحك تا واقف. هو اخوي حميد رانا نقصر معاه، يقصر معكم حميد، انا بالك حاب يقصر. انا مسلم على محمد سيبي بيبي يعني في دوبر متفكرك خو. الله يبارك. قهوة اكسبريسو في خاطرك، عيط لي من قبيلة تليفون علي. يعطيه الصحة يا اخو، ربي يحفظكم لبعضكم ان شاء الله. كاع الفاميليا، كاع سابين سيفتي، كاع فات واجر برك، هذه هي دوبر. يا خويا يعطيك الصحة. الشتاء راه البرد مزيان. يا خويا حميد ربي يحفظك ان شاء الله. هذا هو، هذا هو. حنا في حنا، انا صالح او صالح. السلام عليكم خوتي، راك تشوف رانا في دوفر مع خويا حميد. عندي مده ما شفتوش، وعندنا مده ما درناش فيديوهات، يعني ان شاء الله يعني مكتوب ربي انا تلاقينا ورايحين لفرنسا مع بعضنا. ربي ان شاء الله نوصلوا بخير على خير، ونسلم على خوتنا تاع اصحاب الغربة في الجزائر في كل مكان، اماكن ان شاء الله، اماكن الله، وخاصة اصحاب الغربة. عندنا شوية صراحة droite parce que كاين واحد الفرطاس، واحد الفرطاس وخص لك الديكور، خص لك رافيتي. الغربة انا نشربوا في القهوة. الغربة هذه نتمناو ان شاء الله راحة البال خوتنا الجزائريين كاع. الغربة علاش نسلم على اصحاب الغربة بزاف؟ لان الانسان في الغربة يحس بالغربة تاع الصح، يحس كي يمرض، كي يطيح به، كي كش ما يموت له واحد، وخاصة الناس اللي ما عندهمش كوارت ربي يكون معاهم وربي يعطيهم ما يتمناو، وربي اللي ما عندوش كوارت وربي يرزقه بالكوارت، واللي ما عندوش دراهم باه يهبط البلاد ربي يرزقه حلال ان شاء الله. هذا هو خوتي، كنا رانا في دوبر، هذا البلاصة اللي كنا نجو نحبس فيها، اللي حبس تاع دوبر، كنا نشوف هذوك ديزيني صحاب الراقم ساكن او الحبس مور هذاك القصر، القلعة هذيك. هذاك يعني كان عندنا وقت نضربوا دوره اليوم. ان شاء الله لا كي نجوا ان شاء الله نضربوا لهم دوره اذا شاء الله مع الوقت ان شاء الله نشوفهم. خوتي هذا مكان ان شاء الله، يعني فيديو قصير ان شاء الله، اذا كان ان شاء الله كي نقول فرنسا ندير لكم فيديوهات ان شاء الله تما ونطلعوهم كي نرجعوا ان شاء الله. ايوا وثاني رضا الجروه طبح لنا التليفون تاعك ماذا بك بعثنا. بالمناسبة خويا حسن نسلموا عليك، خويا سامي حسن، خويا رضا الجروه، الجماعة اللي وراني غاية، جماعة تاع حكيم على بالك بعث له message قلت له نجي نعطيك طريحه في les boules parce que هو زعما يلعبها professionnel تاع les boules، وانا عندي 15 سنة ما لعبتش les boules. قلت له نجيك لباري نعطيك طريحه في عقري دارك، ما زادش répondا لي. يا خاوتي واش نقول لكم، حكيم répondي لي يرحم بابا. صحاب اليوتيوب نسلم عليكم كاع تاع اليوتيوب بدون استثناء، لاخاطش نقص تنسى كاع. سلم عليهم كاع عامة، نسلم عليكم كاع اصحاب اليوتيوب، اصحاب الفيسبوك، وسامحونا اذا كنت واحد غلطنا معاه، والله حنا بشر ونتعلموا من الاخطاء تاعنا، وهذا هو. راك تودع يا صاحبي. هذه الحياة خويا، هذه الدنيا صح حميد، هذه الدنيا. ما تقص تودع، ما تقص تعرف. هذا تعرف. حياة الانسان ما يقدرش يعيش، ما يقدرش يضمن واش اسمع، يعيش. نبعثوها قبل ما نقطعوا في البحر. لا، ان شاء الله ما تقدرش تعرف الحياة هذه حميد، واحد ما يضمن لك واش كاين من غدوه من دوكا بعد دوكا ثانية. ثانيه. لذلك الانسان يهدر، هذا هو، الانسان ما يحشمش كي يقول السلام عليكم وسامحونا وبقوا على خير. هاي يا صالح نقلعوا. خليني ولا يا خويا حميد، حميد بالطوفر خويا حميد. اسناني صالح، انا نروح نعاود نولي. ماشي، نستناك خويا، نستناك. يصير، ايوا جيش معايا حبيبي، انا عرفتك البارح في اليوتيوب ما تريح في اليوتيوب. خوتي، هذا هو Port of Dover، هذا يعني ميناء دوفر، هذا هو راح من دوفر هنا دونكارك، مانيش عارف ساعة وزياده، تقريبا ساعة وزيادة في البابور، ومن بعد نسوقوا ان شاء الله لباري. يعني سبحان الله، خلينا الجو في سخانه في لندن، هي بدات تصب المطر هنايا، يعني هذا خلق الله ولله في خلقه شؤون. شلون؟ وهذا هو خوتي، يعني الانسان يهضر وش يقدر يعبر، وتشوف الكاميوات والسيارات وهذا هو. رايحين في الكاميو هذاك لا؟ وهذا الكاميو تاع مالي، وحنا كاين queue تاع الكاميوات. احنا رايحين تاع هاي. السيارات. هذو كاميوات خارجين ومنا نمشوا ان شاء الله، هذا هو، والسلام عليكم خوتي. وحنا في حنا. تهلاو في بعضكم، تحياتي لكم جميعا، السلام عليكم. كيف تحبس هذه الزبركه تاعك، هذا التليفون تاعك كيف تحبسه؟